ما أجمل خطبته. أيها الإخوة، قد أصيب عدد كبير من الأمة الإسلامية بردة فكرية، لقد آمن بما أحدثه وأبدعه وما جاء به الغرب كإيمان بالله وبرسوله من علم وفلسفة وحكمة وتكنولوجية، وبما خفي وراء هذا الستار الجميل القشيب من دحرية وإباهية وفحش وزنا ورقص وغنى وتحضر من القيم الروحية الفاضلة وخلع القلادة من التساتير الربانية. وقد سلط الغرب هذه المصائب السود الداهية على الأمة الإسلامية بكل شطارة وذكاوة وهم لا يشعرون، بل يعدون دهاء الغرب وكيده نعمة ربانية غير مترقبة. وهذه الردة الفكرية قد أهاتت الأمة من الجوانب واستولت عليها وأخذت بتلابيبها، وهذه ردة فادحة ولا أبا بكر لها اليوم. الطالب من الفرق الثاني محمود الحسن أن يلقي خطبته حول موضوع ردة فكرية تواجهها الأمة في ضوء الحقائق، فليتفضل مشكورا. إن الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حضرات رئيس الحفل المبجل وحضرات الحكم وأساتذة الأكارم وضيوف الأجلاء وإخوتي الأعزاء وأفلاذ الكبد من هذه الدار، من دواعي الفرح والسرور أنكم أتحتم اليوم لي فرصة ثمينة ذهبية أن ألقي أمامكم انطباعاتي ومشاعري حول موضوع هام، ردة فكرية تواجهها الأمة الإسلامية. إخواني وزملائي، شهد التاريخ الإسلامي حوادث ردات عديدة، أبرزها وأعنفها ردة القبائل العربية على إثر وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم. الثورة الكبيرة التي وأداها أبو بكر الصديق رضي الله عنه في مهدها بإيمانه وعظمه الذي ليس له مثيل في التاريخ. ومنها حركة التنصر التي انتشرت في أسبانيا على إثر جلاء المسلمين. ومنها قضايا شاذة من اعتداد بعض رعاف العقول وصغار النفوس من المسلمين عن دين الإسلام واعتناقهم للبرهمية أو الآرية في الهند. وفي الحقيقة إن تاريخ المسلمين لا يعرف الردة العامة كما اعترف به مؤرخ الديانات، ولكن جرب العالم الإسلامي في العهد الأخير ردة اكتسحت عالم الإسلام من أقصاه إلى أقصاه. أحبائي وزملائي، ماذا تعني الردة في عرف الإسلام وفي الشريعة الإسلامية؟ هي إبدال دين بدين وعقيدة بعقيدة وإنكار ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. وماذا كان يفعل المرتد؟ ينكر الرسالة المحمدية وينتقل إلى المسيحية أو اليهودية أو البرهمية. هذا ما كان يعرفها العالم القديم من معاد الردة. وكان كل من يرتد عن دينه
يدخل الكنيسة إذا تنصر، أو يدخل الهيكل أو معبد الأصنام إذا اعتنق البرهمية، فيعرف ذلك الجميع، ويصبح شامة بين الناس يشار إليه بالبنان، ويقطع منه المسلمون الأمل. يا أزهار المسلمين المحمدية، حملت أوروبا إلى الشرق الفلسفات التي قامت على إنكار أسس الدين وإنكار القوة المصرفة لهذا العالم، القوة الواعية التي أخرجت هذا العالم من العدم إلى الوجود، وبيدها زمام الكون، ألا له الخلق والأمر. وعلى إنكار عالم الغيب والوحي والنبوءات، وإنكار الشرائع السبابية، وإنكار القيم الروحية والخلقية. يا شباب الأمة المحمدية، غزت هذه الفلسفات المجتمع الشرقي الإسلامي وتغلغلت في أحشائه، وكانت أعظم ديانة ظهرت بعد الإسلام في التاريخ، أعظمها انتشارا وأعمقها جذورا وأقواها سيطرة على العقول والقلوب. وأقبل عليها ذروة البلاد الإسلامية وزبدتها عقلا وثقافة وعلما واحتمالا ودراية، وساقتها وحرمتها ودانت بها كما يدين المسلم بالإسلام، وتدعو إليها في أدبها ومؤلفاتها، وتحتكر كل ما يعارضها من الأديان والنظم والعقليات. هذه ديانة الطبقة المثقفة الممتازة التي تملك زمام الحياة في أكثر البلدان الإسلامية. أيها المستمعون الكرام، إنها ردة، أعود فأقول إنها ردة اكتسحت العالم من أقصاه إلى أقصاه، وغزت الأسر والبيوتات والجامعات والكليات والثانويات والمؤسسات، فما من أسرة مثقفة إلا وفيها من يدين بها أو يحبها أو يجلها، وإذا خلوتم به عرفتم أنه لا يؤمن بالله أو لا يؤمن بالآخرة أو لا يؤمن بالرسول صلى الله عليه وسلم أو لا يؤمن بالقرآن الكتاب الخالد المعجز ودستور الحياة. إنها ردة، ولكنها لم يلتفت المسلمون أنظارهم إليها ولم تشغل خاطرهم، لأن صاحبها لا يدخل كنيسة أو هيكلا ولا يعلن ردته وانتقاله من دين إلى دين. إنها قضية كبرى للعالم الإسلامي، إنها مشكلة كبرى للأمة الإسلامية، ردة تنتشر وتغزو المجتمع الإسلامي ثم لا ينتبه لها أحد ولا يفزع لها العلماء ورجال الدين. لقد قالوا قديما قضية ولا أبا الحسن لها، وأقول بكل صراحة وصراخة ردة ولا أبا بكر لها. إنها ردة لا تطلب حربا ولا تطلب ثورا ولا تطلب عنفا، إنها تطلب صبرا وعزما وحكمة واحتمالا ودراسة. يا رجال الأمة المحمدية، ضعف العالم الإسلامي في القرن العشرين في الدعوة والعقيدة والعقلية والعلم، وبدا عليها العياء والشيخوخة، والإسلام لا يعرف الشيخوخة والهرم. إنه جديد كالشمس وقديم كالشمس وشاب كالشمس، ولكن المسلمين هم الذين شاقوا وضعفوا، فلا سعادة في العلم ولا ابتكار في التفكير والإنتاج ولا عبقرية في العقل ولا حماسة في الدعوة ولا محاولة لإقناعهم بأن الإسلام هو دين الإنسانية والرسالة الخالدة، وأن القرآن هو الكتاب المعجز الخالد
الذي لا تنقضي عجائبه ولا تبلى جدته ولا تنفض ذخائره، وأن الرسول هو المعجزة الكبرى ورسول الأجيال كلها، وأن الشريعة الإسلامية هي الآية في التشريع، وأن الإيمان والعقيدة والأخلاق والقيم الروحية هي أساس المدنية الفاضلة، وأن الحضارة الجديدة لا تملك إلا الوسائل والآلات. يا شباب الأمة المحمدية، في هذا العصر الراهن كثير من الأقطار الإسلامية والشعوب الإسلامية متأثر بالفلسفات الشرقية والتفكير العربي، وفي تلك الفلسفات الجحود والنقران الجميل وقلة تقدير نعمة الإسلام وفضل محمد صلى الله عليه وسلم، وتهوين خطب الكفر والوثنية وما اشتملت عليه الجاهلية من خرافات وضلالات وسفاهات ومضحكات ومبكيات، ما لا يعقل المسلم راع، وما يخاف معه الحرمان من نعمة الإسلام وسلب الإيمان. قال الله سبحانه عز وجل: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. بالإضافة إلى ذلك ما يوجد في العالم الإسلامي اليوم من التهور وإيثار الدنيا على الآخرة والإخلال إلى الأرض واتباع الهوى والاستهانة بمحارم الله وشيوع الخمر والفسوق في الطبقات الراقية والتحرر من قيود الإسلام وفرائضه تحررا تاما حتى كأنها لا صلة لها بالإسلام وشريعته، وكأنها شريعة منسوخة أو سورة خيالية. أحبائي وزملائي، هذا تصوير العالم الإسلامي الديني والاعتقادي بالإجمال، وهو أعظم موجهة واجهها العالم الإسلامي في تاريخه الطويل، وحدث الإلحاد والزندقة وظهرت الباطنية واللادينية، فوجد من يحاربها بالعلم والحكمة والبرهان، وبقي الإسلام محتفظا بنفوذه العقلي ومكانته العلمية. أحبائي، ليست المسألة مسألة انحطاط في الأخلاق وضعف في العبادات وترك الشعائر وتقليد للأجانب، ولكن مسألة العالم الإسلامي اليوم أعظم وأرخم من كل ذلك. إنها مسألة كفر وإيمان، إنها مسألة بقاء على الإسلام، وأن المعركة قائمة بين الفلسفات الشرقية اللادينية وبين الإسلام آخر الرسالات وبين المادية والشرائع السماوية، ولعلها آخر معركة بين الدين واللادينية. لقد مر علينا قرن كامل والفلسفات الشرقية تغتصب شبابنا وعقولنا وتنبت في عقولنا الشق والإلحاد والنفاق وعدم الثقة بالحقائق الإيمانية والغيبية، حتى فوجئنا في هذا العصر بانهيار العالم الإسلامي في الإيمان والعقيدة. أيها الإخوة في الله، إن العالم الإسلامي في حاجة إلى منظمات علمية يعين بها الشباب المثقف إلى الإسلام بمعناه الواسع من جديد، ويحضرهم من رق الفلسفات الشرقية ويقيم في عقولهم أسس الإسلام من جديد، ويقضي عقولهم وقلوبهم. وإنه في حاجة إلى رجال الأمة الإسلامية في كل ناحية من نواحي العالم الإسلامي، وإنها فريضة محكمة لا تعتمد التأخير ولا تأخير يوم واحد. فالعالم الإسلامي يواجه اليوم ردة عريفة منتشرة وثورة كبيرة
من إيمان وعقيدة وخلق وقيم، ولا بقاء للعالم الإسلامي بعد ضياء هذه الثروة التي خلفها الرسول صلى الله عليه وسلم وتوارثتها الأجيال وجاهد في سبيلها أبطال الإسلام. واكتفي بهذه الكلمات المتواضعة، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.